عسلامة، لاباس؟ الله يسلمك، مرحبا بتونس. يعيشك خويا، أنا مقيم في المغرب. موقف. ما حابينش حنا نخرجوا من الدولة اللي هاك، منين تروح تلحقنا الدولة اللي هاك هذه يا خويا والله. ليه أنا ممكن خويا، أولا قبل كل شيء معناتها أحيطك علما يا شوقي أن نعرف الحقيقة ونعلم الحقيقة ودرسنا التاريخ، وأقول لك تحيا دولة القبائل حرة مستقلة برئاسة فرحات مهني. يا ودي ما تغامرش بينا التونسي، درك انت تاني راح هاي تدخلنا مع الماء. secundo، باش نقول لك secundo، عندي message معناتها حبيت نعديه عندك في ال live مع كامل احترامي ليك. انا بلسان الشعب التونسي اقول للجزائريين ما عادش تجونا لتونس. واضح؟ فوت الرسالة تاعك، دبر راسك يا خويا، بلادك. يا خويا خليني معناتها سجل او اعمل. اني كتونسي اقول لهم ما عادش يجونا لتونس، حتى فلوسهم ما تقضيش. فهمت؟ المغرب معناتها احتقرهم شر احتقار، ما يقدروا الاشكال، شوف. ما يقدروش. الاشكالية المروك معناتها جونا لتونس توا نشوف لايفات معناتها يحكوا على تونس حاجات مفازات مش باهيه. الاشكالية تاع تونس راهي ماهيش درك هذه تاع الشعب، الاشكالية في انه سامحني عندي شوقي. القيادة في تونس مرتميه في حضن النظام الجزائري، هذا هو غلطة الاشكال سياسية. الكبير. سامحني يا شوقي، غلطة سياسية كبرى، تحالفنا مع الشيطان يطبق أجندة فرنسا 100%. يا ودي النظام الجزائري ولا اجندة فرنسا لا والو، النظام الجزائري اجندة الفشل. يا على بالي. أجندة معناتها نعرف التخلف. كل شيء، ما هذه نكرهش هي. الجزائرية، اخواني واحبابي، اما كان نظام معناتها سامحني باش نقول لك حقيقة، وقت اللي قريت معناتها les accords نتاع Évian en 2023، معناتها فما اتفاقيات خرجت للعلن وكانت مستورة، والله اقسم بالله حشمت على روحي ان جاري جزائري. ما همش معناتها باش نقرا التاريخ وباش نقرا معناتها التاريخ الحقيقي، باش تقرا les accords تاع Évian، والله باش تحشم خويا، قسما بالله العلي العظيم. بعيدا، شوف هادو الامور، انني قلت لك تونس اشكالية، اذا حاب تحكي على اشكالية تونس هو انه ارتمت في حضن، انه قيادة تاع تونس ارتمت في حضن، رانا كنا النظام الجزائري، رانا كنا نتكلموا على مالي. مالي لما اوقفوا العمل باتفاق الجزائر بداوا يبعدوا عن النظام الجزائري، بدات تتحسن الامور عندهم. اللي يرتمي في حضن النظام الجزائري تخلص عليه في الطوابير، هذه هي الحقيقة في دقيقة، هذه هي الاشكالية تاع الشقيقة تونس. صحيح، اما توا شنو ال prochaine étape؟ نشوف المراركه معناتها كيف يحكيوا على ال prochaine étape، معناتها يحكيوا على ال prochaine étape، اقسم بالله باش تصير حرب خويا، وما يحكيوا على الصحراء الشرقية. Écoute، c'est pas normal شوقي، معناها تحكي مع ارض كبيرة. يا ودي تدخل في اشكالية الحدود، راهي تخلط، راهي تجي تونس ثاني. ليه يا شوقي؟ ليه تاعها وليبيا طالب. اسمعني اسمعني، من غير من بدون معناتها باش نكون neutre، اما باش نحكي الحقيقة، معناتها باش تحكي على المروك معناتها force économique la première en Afrique، شبيه حتى التحالف ماهوش normal عندهم. باش تحكي مع المروك توا برجولية ما. Donc انت عجبتك الحياة في المغرب؟ Ils sont très respectueux، très respectueux، وخدموا بلادهم. حتى كذبت روحي، معناتها مشيت للصحراء متاعهم، عكس ما يروج في الجزائر الفرنسية. وتونس دولة مفلسة، يعني واش تقول لك معناتها. عاودي انت تتبع النظام الجزائري وحاب تخرج من الكارثة، واللي يرتمي في حضن النظام الجزائري هذه هي النتيجة خويا العزيز. En tout cas على ما اظن خويا شوكي، ال message نتاعي واضح. انت رجل محترم، رجل محترم، وتحية لك خويا، واني نتبع فيك في اليوتيوب. اسمع شوقي، عندي زوج كلمات نقولهم لك وننزل الروح. انت بكري جدك ما كانش يقتل الجزائريين؟ جدية. اه، ما كانش حركي par hasard، ما كانش يخدم مع فرنسا؟ جدي ما كانش، شوف جدود شنقريح، انا جدي والله ما عندي اللي كان يخدم مع فرنسا. احلف بالله، احلف بالله باللي الناس راهم يشوفوا فيك هنا، احلف يعني بالله يا جدك ما كان يقتل الجزائريين. صديقي، لو كان جا في العائلة تاعي من اي جانب ولو كان، شوف، انا لو كان عندي في العائلة نقولوا جدي كان مع فرنسا، لو كان نقولها عادي، parce que الجزائر اليوم بصح دمك، اسمع، دمك. الجماجم، اسمع، الجماجم تاع الشهداء راهم عند فرنسا. بصح النظام الجزائري يبان. شوف، اعطيني زوج كلمات شوقي ونهبط لتحت ونسمعك اخويا، فهمتني؟ راك الدم نتاع انت ماشي من جيجل انت، ياك؟ بصح علاش راك تهضر على الجزائر هكذا؟ علاش؟ والله يا شوقي بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله. نكملوا الساعة مع جدودي ومن بعد نروحوا. هاو باين دمك، راه باين ال visage نتاعك يا صحيبي، باين باللي عامل الى فرنسا، باين جدك كان يقتل في الجزائريين. من وجهي؟ هاو باين وجهك، ال visage نتاعك، ال visage، ال figure نتاعك باين. لا بالله. لا، ندير لك التحقيق نتاعك دوك، ندير لك التحقيق نتاعك ونجيب لك الفصيله نتاعك منين، وبربي ان شاء الله شوقي نتلاقاو ان شاء الله في المحكمة العليا ان شاء الله. وتبونا اخويا، تحيا تبونا اخويا، تحيا تبونا اخويا، وتحيا شنقريحه، واللي ما عجبوش الحال يدز معاهم اخويا، فهمتني؟ اللي ما عجبوش الحال يخرج لل terrain. اسمع، شوف، تبون قال يا اخويا اللي يهدر ولا يندب، واللي يسب ولا يندب اخويا. هذيك اللي معلق فيها هذيك ماشي في محال تكون في الجزائر. اسمع اخويا. وين راك؟ المهم عايش في ارض الله، عايش في ارض وين الله. راك؟ وين عايش؟ وين عايش؟ في ارض الله، عايش في وين ارض عايش؟ الله. وين عايش؟ عايش في فرنسا، عايش في فرنسا. ها يضحك، ها. سبحان الله. لا. اقسم بالله يا خاوتي يا الجزائريين، هذا اللي راكم تسمعوا فيه دخلني الشك يا خاوتي، دخلني الشك. شوقي، شوقي يهضر la vérité، جدك ما كانش يقتل الجزائريين، ما كانش عامل الى فرنسا. عند ماماك فرنسا وجاي تقول لشوقي بن زهره لانه عايش في فرنسا حركي. ما قلتلكش انت حركي، قلت لك جدك اللي حركي، وبصح انت ما انت حركي. الكلام اللي راك تهضر فيه مادامك تحكي على الوطنيه، الكلام اللي راك تهضر فيه حركي. مادامك تحكي على الوطنية وانه جدي انا كان يقتل، كان مع فرنسا حسبك انتيا، علاش راك مخبي عند فرنسا انت؟ انت علاش راك مخبي عند فرنسا؟ وشكون اللي قال كاني مخبي عند فرنسا انا؟ واش قاعد انا عند فرنسا؟ انا عندي دراعي، عندي دراعي انا نخدم به. وعلاش ما تخدمش بدراعك في الجزائر عند عمك شنقريحه وعمك تبون اللي راك تقول تحيا تبون وتحيا شنقريحه؟ وعلاش يا خويا؟ اسمع، شوف، تبون وشنقريحه فوق العين والراس اخويا، فهمت ولا ما فهمت؟ شوف، عندي، شوف، كلمة نديرها معاك. حتى ديرهم فوق واش حبيت، فهمني برك. صح اخويا، صح. انا نهضروا كلمة تاع تحيا تبون وتحيا شنقريحه، علاش ما تروحش تعيش عندهم؟ او عايش عندهم اخويا، وعايش عندهم اخويا. لا، شوف، ناكل الخبز والماء وراسي مرفوع في السماء اخويا، وما نهضرش على بلادي زعما وندير في السينما زعما الناس زعما طا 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 نا نا. يا خويا، حنا ونحبوا بلادنا، اصبر، حنا ونحبوا بلادنا. OK، بصح انت تحب بلادك، راك عايش في فرنسا، علاش راك عايش في فرنسا وماكش عايش عند شكون قال لك انا عايش في فرنسا؟ انا حطيت عليك اي la connexion تاع الهضره. دقيقه، نقول لك حاجة صديقي، دقيقه. هاك انت اعترفت بعظمة لسانك انك في فرنسا، و la connexion تاعك انا كيفاش عرفتك بلي ماكش في الجزائر؟ parce que عندك la connexion مليحه. وش بيكم هذا؟ لو كان جيت في الجزائر مستحيل تكون la connexion. تكذب على الناس، عيط لاي واحد في الجزائر دوك تحكي معاه normal ويهضر معاك normal عادي، y a pas de problème. اشوف، شوف، نديرو حاجة معنا يحكيو عادي. اسمع، شوف، نديرو حاجة مليحه، حاجة شابه. ايوا. نديرو انا وياك حلبة قانونيا كي جاتك. قانونيا؟ نديرو حلبة قانونيا اخويا، ما تهضرليش على هذاك، قانونيا اخويا، نديروا حلبة قانونية. حلبه، اسمع، حنا الحلبة راهو هرب برا، كان عندنا رياضي تاع الجودو راهو هرب من الحلبة كي شاف الاسرائيلي، خاطينا الحلبات اخويا. يا خويا نديرها معاك، انا معاك، انا وياك اخويا، راس راس، ونديروها قانونيا اخويا. راك تهرب كيما هذاك الجودوكا هذاك اللي يا خويا لا هربت بصحتك. شوفوا زيد حط الفوتو نتاع تبون يا اخي، مصيبة يا. وعلاش زعما هذيك الكاس هذاك حطه في يدك زعما؟ وقسما بالله انت عيا في الحبس، والله انت عيا في الحبس، والله العظيم غير انت عيا في الحبس، انت عيا في الحراش يا وليدي. Tu vas voir، اسمعني، الايام بيننا. ودوك نسقسي عليك انت، دوك درت لك capture ونسقسي عليك واش من بلاصة في جيجل. لا، غير ال capture لا لا. اسمعني اسمعني، خليني نهضر معاك شوقي زوج كلمات اخويا. انت باين باللي الهضرة نتاعك من الميليه، من سيدي عبد العزيز، المهم الجوايه هذوك اخويا. انا ندي الميليه منيه. Non, si او في l'entourage هذوك في الهواء الاخر، سيدي عبد العزيز، بازول، المهم في الجوايه هذوك اخويا. طلع معنا هذيك الخطرة واحد قال انا من سيدي معروف على حساب الروايه. انا ما نعرفش اخويا، المهم وندير لك التحقيق اخويا، ندير لك التحقيق صح، وبربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله الايام بيننا ان شاء الله تعيا واقف في محكمة العليا نتاع سيدي محمد على الكلام هذا اللي راك تحكي فيه اخويا. ما تطولش على الجزائر اخويا وما تكذبش، هدر الحقيقة اخويا، هدر الحقيقه، ما تكذبش على الناس وتطلع زعما انا ما تجرحنيش. انا نقول لك شوف، انا ننصحك اشكي بيا في فرنسا، مادامك عايش في فرنسا متخبي عند ماماك فرنسا، اشكي بيا في فرنسا. يا خويا والله انت عيا في الحبس، وراس يما العزيزة انت عيا في الحبس، تضرب 20 سنة 30 سنة غير تعيا في الحبس، ومن بعد ندير لك l'ADN ان شاء الله انت، ونلقى جدك ان شاء الله، نلقاه بالك كان يخدم مع فرنسا. خويا الجيجلي راني درت l'ADN والله غير درتها. احلف بربي يا جدك ما كان يقتل الجزائريين. والله انا امازيغي 100% خويا الصراحه. شوف انت اصلك منين؟ ايه امازيغي، تحط لي السلسلة هنا وتقول ارواح انا امازيغي، ومن بعد وروحوا امازيغي وامازيغي ومن بعد. ما قلت والو، قلت لك انت قلت لي l'ADN، قلت لك انا درت l'ADN وبشفت الاصول تاعي وكلش امازيغي، هذه هي. يا اسمع شوف، دخلت عليك شوف كما يقولوا الناس، شوف الا انت مسلم با ما تكذبش، ما تكذبش يا خويا، ما تكذبش. دخلها مانيش عارف ما تكذبش يا شوقي. تفضل قول لنا فاش. ما تكذبش، ما تكذبش. راك شوف الشيء اللي راك تهضر فيه كاع كذب، كلمة واحدة جملة واحدة ما تجيبها صحيحه. النظام شنقريحه ولا بصح اشوقي علاش؟ يرحم بوك، يرحم الا مازال والديك حيين. انا ما نسبوش الوالدين راهم حيين. لا انت ناس ملاعز وما تسولناش جيجلي يقولوا الجواج لا يسبوا ولا ما تسبش اخويا. اسمعني خويا العزيز، بصح علاش كتقود لهادو الناس هادو اللي لتحت، هادو اللي كيكتبوا في les commentaires هادو؟ الكلمة هادي راهي ماشي مليحة في الغرب، ما تقولهاش. احنا في الشرق normal بصح ما تقولهاش. علاش اخويا كي تهضر بهادوك الناس اللي منا، les voisins اللي منا اخويا. البارح اسمع، البارح راني كنت عندهم قاعد نشوف الماتش في سانت اتيان. في سان دوني. سانت اتيان ماشي سان دوني. D'accord. ايه d'accord. لقيت القجع. الله يسهل عليك. اسمع، حنا ما على بالنا لا بالقجع ولا بالمغرب ولا je sais pas اللي راك تحكي انت. حنا وين انت كي هضرت لي برك على الدولة اللي هاك كنت تحكي عليهم على اللي هاك. بلا خاطر كي نشوف les commentaires وقاعد نشوف les commentaires. شوف اسمع، فاق بكم الجزائر تطلع اخويا، الجزائر اسمع، الجزائر طالعه flèche اخويا، والعديان خليهم يموتوا اخويا. وان شاء الله كما اللي قال له شوقي الايام بيننا، وتعيا ان شاء الله في المحكمة نتاع سيدي محمد ان شاء الله. هذا واش نتمنى ربي سبحانه. وتجي نتايا ولا تبقى في فرنسا كي نهبط عليك؟ بالعقل شوقي، بالعقل عيش تسمع. والله العظيم والله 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 انت عيا في الحبس، وراس يما العزيزة انت عيا في الحبس يا شوقي. اقسم بالله انت عيا في الحبس. نسقسيك برك، نسقسيك راك واش من مدينة فرنسية راك فيها؟ راني في سان دوني 93، سان دوني تعرفها سان دوني. وعلاش عوض ما تجيب الجمجمة تاع شوقي بن زهره ما تروحش تجيب الجمجمة تاع الشهداء اللي راهي تما في المتحف؟ لا شوف الجمجمة هذيك اللي راك تحكي عليها، هذيك الجمجمة وهبطها، نهبطوها الرجال، فهمت؟ نهبطوها الرجال، وهذوك الجماجم مش معروفين. جماجم تاع الشهداء في التما. خليني بالعقل بشوية شوقي. حاب غير الجمجمة تاع شوقي بن زهره. خليني نهضر معاك. الجماجم نهبطوهم، وهذوك الجماجم كاع العرب محطوطين تم، ماشي غير تاع مش معروفين هذوك الجماجم هاد. وهذاك المتحف راه يتقفل ان شاء الله، يتسكر المتحف هذاك باذن الله. الله يتسكر كاع. تبطوه معايا انا. عاود اشوقي والله عيش تسمع، والله ما شوف واحد ما يخرجك، واحد ما ينقذك، واحد ما تعيا في الحبس. الايام بيننا. الايام بيننا شوقي. بصح علاش راك تكذب؟ علاش كي دير في السينما هنا؟ علاش كي دير في السينما وتزاي انت وهذاك اللي عايش في الطليانه، انت وهذاك واسمو هذاك بولحيه، هذاك المجرم، هذاك الارهابيين. انت déjà ارهابي، انت ارهابي، انت ارهابي. عندي شويه. اسمع، كي تطاول على الجزائر وكي تطاول على تبون يا خويا، احنا تبون ويبقى رئيس الجمهوريه، وتحيا تبون وتحيا تبون وتحيا تبون، ويبقى تبون مدى الحياه. نديوه، شفت هذاك قصر الحكومه، نهزوه من تما نديوه للمقبره، يبقى تبون يحكم اخويا. Vive تبون اخويا، vive تبون، vive تبون. L'Algérie محلاها اخويا، فهمتني؟ نحبوا احنا بلادنا، والجزائر ان شاء الله مليحه، راهي bien وراهي بخير ورانا لاباس. مليحة من بعيد، انت راك متخبي عند ماماك فرنسا والجزائر مليحة من بعيد. ها الناس عايشه bien، والله عايشين bien ولاباس اخويا، ونروحوا ونجيو و bien، البلاد راهي bien يا شوقي. شوف، ما تكذبش على الناس، ما تكذبش على الناس، ما تكذبش على الناس، وما تضربش الكواده لهذوك الناس دي هاك، راك فاهم؟ وكما اللي هايواه، والايام بيننا شوقي، ديما شوقي تحط راسك. وراك كشفتهم في التعليقات، على بالك راهم يدوروا. ها شوقي، انا ما تقدرش انا تلعب لي، فهمتني، تلعب لي على الاعصاب نتاعي. على بالك كانوا زعما متخبيين من تحت لتحت، جا خونا الجيجلي فضحكم بواحد بواحد. ها انت من الميليه، انت من الميليه ان شاء الله، وعلى بالي، اسمع. او كاين الجيجلي، كاين حتى اللي قالوا انا من الدولة اللي هاك الاصول تاعي عليها، راني شوية نهاجم في القوة الطارئه. ماشي، non، ماشي الاصول تاعك، انت ارهابي، ارهابي كي تطاول على الجزائر وكي تطاول على الحكومة الجزائريه، وسبيت وكي تسب في فخامة رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، وهذه الكلام اللي راك تهضر فيه راك تخلصها غاليه. اسمع، حتى ماكرون تقول له فخامة ماكرون؟ لا، parce que راك عايش عنده، انت ماكش عايش عند تبون. ماشي بلادي فرنسا باش نقول له انا فرنسا. علاش عايش عنده؟ علاش عايش عنده؟ وعلاش ما العالم بالكل؟ وعلاش العالم بالكل عايش هنا؟ علاش العالم بالكل عايش هنا؟ علاه المغاربة عايشين هنا والتوانسه؟ العالم هذا ما يقولكش تحيا تبون وتحيا شنقريحه ويسب فرنسا وعايش في فرنسا. وشكون قال لك رانا نسبوا في فرنسا؟ انت تسب في فرنسا وتقول شوقي بن زهره راه حركي تاع فرنسا، كيفاش؟ هي هدرت، قلت لك جدك est-ce que كان جدك باين كان يقتل الجزائريين على حساب الهضرة نتاعك. إيه، بصح انت بالمنطق تاعك انت راك تقول في فرنسا كانت تقتل ولازمنا ننتقموا وكلش، علاش راك عايش عند فرنسا وتقول تحيا تبون وتحيا شنقريحه؟ علاش ما تبقاش عايش في الجزائر شيكور وتهضر على فرنسا؟ ما خليتوناش كيما نتوما العباد اللي كيما نتوما. انا مانيش في الجزائر، انت راك تقول بلي راني هربت من انا اللي فسدت لك القعدة في الجزائر، واش درت لك؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. شوف شوقي، جدك، شوف جدك هو كان يقتل في الجزائريين وانت ارهابي مجرم، راك فاهمني؟ والايام بيننا شوقي، هذا واش طلعت نقول لك انا، واهدر اخويا وراك تكذب. وتحيا الجزائر وتحيا الجزائر وتحيا الشعب الجزائري والجزائر. حنا تبون وتحيا الشنقريحه وتحيا الكائنات الفضائيه. كما فوت في الاخر وتقول لهم الذباب، الذكاء الاصطناعي اطلع. الذكاء الاصطناعي ماشي الذباب، انت راك تحكي على الذباب تاع النظام الجزائري. لا، كي طلعت معاهم، كي طلعت وليت تهضر تقول لهم الذكاء الاصطناعي وكذا هاي طلعت ما كانش منها، طلع كذب. حتى تبون، على بالك حتى تبون هضر عليا، قال لهم هذوك اللي يقولوا الذكاء الاصطناعي ما الذكاء الاصطناعي، سمعتوا ولا ما سمعتوش؟ والله ما سمع بك، اقسم بالله يا تبون ما سمع بك، وراس يما العزيزة ما انا قلت لك انت قاعد تقول الذكاء الاصطناعي، راك تحكي عليا. قال له شوف شوقي وتبون شوقي شوف تبون باش نروح قال لك هذوك اللي يقولوا الذكاء الاصطناعي ما الذكاء الاصطناعي. انا يا خويا شوف اسمعني، الجزائر، شوف الجزائر كبيرة اخويا، والجزائر عزيزه علينا، والجزائر ما فيها، الجزائر كبيرة عليك، الجزائر كبيرة عليك. Bien sûr كبيرة عليا، bien sûr كبيرة عليا. هي وتحيا الجزائر وتحيا الجزائر وتحيا الجزائر، وحنا ما نضربوا الكواده لا لفرنسا ولا لواحد بخلافه، فهمتني؟ بصح راك عايش في فرنسا، بصح ما عايش فيها. ما نضربوش الكواده احنا اخويا، احنا عايشين بهذا اخويا، ما نضربوش الكواده. عايش في فرنسا. احنا ما نضربوش القواده، ما نضربوش القواده وما نضربوش بصح الشكيمه. عايش في فرنسا، عندك نحبوا الحق. بلادنا خويا، حنا نحبوا بلادنا، وان شاء الله شوقي انت وهذاك بولحيه نتاع الطليان تعياو في المحكمة نتاع واسمو نتاع Alger، ومن تم للحراش ان شاء الله باذن الله تعالى. هذه هي، وما يدوملكش التيك توك وما يدومولكش هادو الناس اللي كينبحوا لتحت في les commentaires، ديرها مليح في مخك. ياك شفتهم انت، كش ما خليت فيهم اللي في les commentaires، راهم سكتوا مساكن خلاص ولا ما يقدروش يهضروا. هيا الارهابي، اتهلا الارهابي. تهلا اخويا ولد بلادي، تهلا. اتهلا الارهابي. وتحية راك نسيت تقول حاجة وحده برك، تحية جيجل. جيجل في القلب، جيجل راهي هنا في قلبي. يعطيك الصحة اخويا. انا جيجل هنا في قلبي، هذيك الولاية نتاعي، هذيك فيها تربيت وفيها طلعت ونحبها ونموت عليها. وجيجل بلاد الرجال. بلاد الرجال، bien sûr، بلاد الرجال وبلاد الكرم وبلاد النيف. المهم لا علينا. الا شوقي بن زهره هذاك خرج لنا واحد الخرجه، الله غالب عليه، ما عليناش. ها هذيك وقلت لك وندير لك l'ADN انا ونبدا نسكسي على الاصول نتاعك وجدك راك فاهم، وندخلك للكوزينه. تهلا اخويا العزيز، وتهلا لنا في فرنسا، رد بالك على فرنسا اللي راك عايش فيها. تهلا لنا فيها. هالايام بيننا شوقي. ان شاء الله. هاي. ملاقات الخير خويا العزيز. وهبط وحده، شفتو هذا ابن منطقتي نفتخر به. حنا عندنا ناس حتى كيطبلوا النظام الجزائري بصح ما يطيحوش الكلام، لا باس. ها حاميوا على ارواحكم في التعليقات درك، فضحكم واحد واحد، قسما بالله واحد ما خلى فيها هضر. حامي على روحك، عايش في فرنسا بصح يسب في فرنسا، وشوقي بن زهره حركي بصح هو خونا عايش في فرنسا. السلام. ديروا الكيت. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك دكتور، ولا كيفاش يقولوا دكتور فايز دويري؟ اني كنت نشوف فيك فايز دويري، يعني تحلل في الحروب وازواد مالي. ما بيش كاع تحكي، بنت لي فايز دويري تاع الجزيرة. عندك مشكل في la connexion، سكتوك شوية، règle la connexion تاعك ونرجعوا. على بالكم بالكم ساعات يبانوا لي كي الولاد الصغار. حنا عندنا واحد البلد، نهار هذيك خطره ندخل فيسبوك بالك نلقاهم محلل يا بغل، ولا هذا اللي سماه هذا العريان هذا تاع الجزيرة. لا ما تقولش عريان، قادر راك الاخ، هاك انت تسب في الناس، هاك انت تسب في الناس. اسكت صديقي، هذا هاك انت تسب في الناس وتقول الناس ما يسبونيش، هاك انت تبين على اخلاقك. قلت باللي عريان انا، واش قلت؟ سبيته انا؟ معليش انت ثاني عريان، ماهيش سباه، انت ثاني عريان. انا عريان على اي اساس؟ على اساس انك انت بايع دينك وبايع وطنك. خويا تعيش فهمني. لا والله انا شوف، انا juste خليني من الامور هذه، انا juste انا شفت story، انا دخلت على جال story هذاك. على جال story فضيلة الشيخ vive moi، مسمي روحك vive moi، على vive la France، انت راك تحب فرنسا، donc vive la France. فهمنا كيفاش شوقي بن زهره بايع دينه. يعني احنا شفنا، انت تربيت في الجزائر، نسقسيك، انت تربيت في الجزائر ولا تربيت خارج الجزائر؟ واش درك اخويا مانيش جايكم بالحسب والنسب. لا احكي معايا مليح، انا نحكي معاك مليح، والله نحكي معاك sérieux. قلت لي انت بايع دينك. هي بس السؤال هذا يحتاج جواب من عندك. خويا انت قلت لي درت ادعاء شوقي بن زهره بايع دينه، اشرح لي كيفاش انا بايع ديني اولا قبل ما نطرق. معليش ما تجاوبنيش على سؤالي، انا راح نجاوب خويا معليش. احنا تربينا في العائلة الجزائرية، لما يكون عندنا مشكل في الدار نحلوا المشكل تاعنا داخل دارنا. احنا واش دخل هذه في الدين خويا؟ واش دخل هذه في الدين؟ لا ما راهو لا دين لا والو خويا العزيز، حنا نحكيو قلت على لي انت العادات بايع دينك، قلت لك برك السؤال انني دقيقه، ريقل الصوت تاعك، ريقل الصوت تاعك، ريقل الصوت تاعك، وما تحلش الميكروفون حتى يتريقل الصوت. احكم روحك شويه، ريقل الصوت ومن بعد فتح الميكروفون. قال لي انت بايع دينك، وقال لي راني شفت، اخي قلت لكم، قال لي راني شفت story. على واش يحكي على story؟ شوقي بن زهره بشر مقيم في مدينة ماشي بعيدة عن المدينة اللي لعب فيها منتخب المغربي مباراة تاع كره قدم. قلت نحي على بالي من تربيه بيوت الرذيلة هذو اللي يضلوا طالعين، والاوضاع تاع البلاد والجزائر مزبله. ما تخسرش، كونك راجل ما تخسرش، كمل النقاش. مع من خسرت؟ راني نهضر على تربيه بيوت الرذيلة اللي يطلعوا يوميا. بيوت الرذيلة اللي تربيه بيوت الرذيلة راهم يطلعوا يوميا. راهم رجال يهضروا معاك، تربى تربى. تربيه بيوت الرذيلة راهم يطلعوا يوميا يبينوا اخلاقهم. على بالي ما شكون تربى انت؟ تربيه بيوت، انت مش قادر دير معايا حوار، راك تسب فيا. انت راك ماكش نرد عليك بالسب. او ما سبيتكش. اصبر اصبر، اسكت شوية، اسكت لحظة برك. لا راني ساكت، ما تخسرش في الهضرة، وهضر واش تحب وما تخسرش في الهضرة برك. ما تقدرش تسكت لحظة نفهمك. حنا عندنا كل ما نفتح live كاين ناس يجيو يستعملوا عبارات نابيه. قلت هادو تربيه بيوت الرذيلة، عندك اعتراض على هذا؟ لا بصح ما تجملش الناس الكل. شكون جمل الانسان اللي يستعمل عبارات؟ انت تقول هذو اللي يطلعوا، راك تقول هذو اللي يطلعوا، راك تقول هذو اللي يطلعوا. خلينا من هذه الهضرة، هذه الهضرة كما يقول لك العشوائية هذه اللي ما عندها ما تنفع بها حتى واحد، ما عندنا كما يقول لك ما عندنا من نديروا فيها. انت تحكي على مصارع جزائري تقول باللي هذا المصارع راهو انسحب وراهو خاف من الاسرائيلي. Mais c'est incroyable، راك خلطت المواضيع. اصبر، قلت لي راك شفت story تاعي، وش بها story خويا؟ وش هو المشكل في story؟ انت كيفاش تحكي على ولد بلادك مصارع كيما ذاك، كون يحكمك يديرك بين فخاضو، تخلص حياتك، تخلص تتخنق، انت تتخنق. كيفاش انت كيفاش انت non كيفاش تحكي؟ وهذا يقول لي ما تقوليش تربيه بيوت الرذيلة. يرحم باباكم، هذا تربيه بيوت الرذيلة ام لا؟ قولوا لي برك باش قبل ما نهبطوا، اسكت دقيقة، يقولوا لي برك parce que ساعة ساعة تبان لي باللي راني نظلمهم. اسكت. تربيه بيوت. كمل كمل. انت ما تقدرش تواجه، انت ما تقدرش تواجه. ما تقدرش تواجه، والله ما نقدر نواجه تربيه بيوت الرذيلة صراحة. والله صراحة انت مادام راك مخبي. انا برك كش نهار انا اعيب حاجة وحده برك على الوالدة تاعي، بالك شوية ما ربتنيش باش نتعامل مع تربيه بيوت الرذيلة هادو. ربتني باش ما نستعملش عبارات نبيه، باش نحترم الناس، باش من نعم OK. قال لي راك تسب. على بالكم هو ما فايقش بروحو techniquement يعني، وما على بالوش بروحو باللي راهو قاعد يقول في عبارات نبيه، parce que شغل طبيعة ثانية اليوم عند انصار النظام. تربيه بيوت الرذيلة c'est ça. كي يقول لك شوقي بن زهره.